تكونوا بخير وعلى خير. ورجعت لكم مره اخرى في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم واحد المجموعه ديال لي كومبليمون اليمونتير بوغ برويلي لي غريس والناس اللي كيقلبوا على انهم ينقصوا الوزن ديالهم. فانا وجدت لكم هاد لي كومبليمون اليمونتير اللي غزالين بزاف وعندهم فعاليه كبيره في انقاص الوزن وحرق الدهون في الجسم. دونك نبداو باول كومبليمون عندنا ديال لابوغاتوار فورتي فارما كالوري لايت. هذا شنو كيدير هذا البنات او الناس اللي كيتابعوني كلكم؟ هذا كيحرق الدهون في ديك اللحظه. بالنسبه للناس اللي كيكونوا مسافرين، الناس اللي معروضين لشي حفله، الناس اللي كيكونوا ديجا متبعين ان ريجيم وكيكونوا معروضين شي عراضه ولا حاجه وكيخافوا انهم غياكلوا بزاف داك النهار، فهذا كيساعدهم باش ينقصوا لي كالوري اللي كلاو في ديك اللحظه. كل دو جيلول كل جوج ديال الحبات فهما كينقصوا 50% ديال لي ماتيير غراس. دونك هذا راه كتقدروا تاخذوا منه حتى 6 ديال الحبات في النهار، ما ديباسيوش 6 ديال الحبات. هو زوين كيف ما سبق وقلت لكم بانه كتاخذوه في ديك الساعه، كتاخذوا جوج حبات في ديك اللحظه اللي كتكونوا كليتو فيها، جوست ابخي كتاخذوه كيحرق لكم دوك الدهون اللي كليتو في ديك اللحظه. زوين بزاف، فيه مكونات بيان سور طبيعيه، فيه مكونات زوينه بزاف، فيه بغ دورانج، فيه بغ دو كاكاو، فيه بزاف ديال المكونات اللي كتساعدكم في حرق الدهون. ويمكن لكم تاخذوا جوج حبات في اليوم او 4 الحبات حتى ل 6 الحبات كحد اقصى. وهذا خصوصا كيف ما سبق وشرحت لكم الناس اللي كيكونوا دايرين متبعين ان ريجيم وكيكونوا معروضين شي عراضه ولا مسافرين ولا شي حفله ولا غياكلوا ان غاتو ولا شي حاجه اللي فيها لي كالوري، فهو كيصلح لهم دو كومبريمي ابري داك لو روبا كيحرق لهم 50% ديال لي كالوري. دونك غادي ندوزو الكومبليمون اليمونتير الثاني اللي هو ديال لا ميم لابوغاتوار فورتي فارما مانسور 24 بير دو فوا. هذا فيه دو كومبريمي، ان كومبريمي بور لو جور و ان كومبريمي لو سوار ou bien la nuit. هذا حتى هو زوين بزاف الناس اللي باغيين ينقصوا في الوزن ديالهم وكيتبعوا ان ريجيم، كيساعدهم بزاف بزاف بزاف. فيه الكروميوم، فيه لو زنك، وفيه النياسين، وفيه لا فيتامين بي 3. فهو هاد لا بواط فيها اون كور ديال 2 سيمين. شوفوا اون كور دو 2 سيمين. كتاخذوا حبه ديال لو جور ديال النهار كتاخذوها قبل الفطور، وجبه الفطور، والحبه ديال الليل كتاخذوها قبل الوجبه ديال العشاء. بالنسبه للكومبريمي دو جور فهو فيه دي برينسيپ اكتيف ولا فيه دي انغريديون اللي كتساعد على حرق الدهون وكتديستوكي لي غريس من لو كور. وبالنسبه للحبه ديال الليل فهي يكونتيان لوكسيليا او اكس، هو ان كومبلكس اكسكلوزيف دوريجين ناتوريل اللي اباز دو بلانت. فيه مثلا لي بلانت فازيولوس، الروماران، الاوليفيير او لو كروم بيان سور اللي كيساعد على توازن السكر في الدم. و او ميم طون فيها الكولاجين وفيها ليلاستين اي لا فيتامين بي 3 اللي كتساعد حتى الجلد باش ما يوقعش داك لو غولاشمون او ارتخاء الجلد من بعد فقدان الوزن. دونك هذه هي الحبه الليل كتخدم على هذا الاساس، والحبه ديال النهار راه كتديستوكي لكم لي غريس وكتحرق لي غريس اللي كيكونوا في لو كور. وفيها لو زنك اللي كيساعد الميتابوليزم انه يخدم نورمال. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا، حتى هي زوينه بزاف وكتعطي نتائج رائعه. الناس اللي تبعوها فريمون زوينه بزاف. ندوزو لو troisième complément من لا ميم لابوغاتوار فورتي فارما توربو درين. هذا زوين بزاف. هذا الدرين هو كيساعد في حرق الدهون وسورتو الناس اللي الجسم ديالهم كيخزن الماء بزاف.
دونك هو كيساعد باش يخرج داك الماء من لو كور وكينقص الوزن او ميم طون. فيه هاد الشكل اللي هو لو غو دو فramboise وفيه لو غو دو تي فير اي دو بيش وفيه دونك هذا طريقه الاستعمال ديالو. كتاخذوا هاد الغلاقه هذه كتاخذوا 10 ml 10 مليلتر كيف ما كتشوفوا. كنتمنى انها تكون واضحه. كتاخذوا 10 مليلتر وكتديليوها ولا كتخلطوها مع كاس كبير ديال الماء وكتشربوها كتشربوا منه 5 ديال المرات في النهار. دونك كيف ما قلت لكم هذا الاستعمال ديالو كتاخذوا 5 المرات في النهار والمده الاستعمال هي 15 يوم 15 جور. فاش كتكملوا هذاك لو تريتمون ديالكم وتقدروا تغنوفليو تعاودوا تاخذوه ابري 3 سيمين على حسب chaque changement de saison. يعني لا كور رينوفلابل تقدروا تعاودوا تستعملوها. ولكن هو زوين بزاف كما قلت لكم. كيخدم سورتو في ليليميناسيون ديال لي غريس او ميم طون ديال الماء اللي كيكون مخزن في الجسم. غندوزو الكاتريام كومبليمون اللي هو ديال لا غام ديال تاروما كونجاك اند كروم بير دو بوا. هذا إلي بيان حتى هو زوين بزاف. إلي اباز دو كونجاك فيه 3570 ملغ يعني 3570 ملغ ديال الكونجاك بلس لا فيتامين بي 6 اللي هي 2 ملغ فيه و لو كروم اللي هو 25 ملغ. يعني فريمون زوين بزاف. هاد لي زانغريديون كلهم فيه ناتوريل وكيساعدوا على لا بيرد دو بوا. كيف ما كتعرفوا لو كونجاك كيساعدكم على كيحبس الشهيه. سي ان كوفان كيحبس لكم الشهيه وكيساعدكم باش تزولوا داك لو بوا اللي اونو اللي يعني لو بوا اللي كيجينا من التخزن ديال الماء في الجسم. بحال اللي هضرنا على توربودغين سي لا ميم نفس الخدمه كيديروا بجوج. دونك هو كيساعد باش كيإليميني الماء من الدات كيزول الماء من الدات و ان ميم طون كيحبس لكم الشهيه باش ما تاكلوش كثر. وفيه لو كروم بيان سور اللي كيأيد او مانتيان نورمال دو طو دو سكر دون لو سون يعني اللي كيحاول انه يساعدكم على توازن السكر في الدم. ولا فيتامين بي 6 اللي كتزول لا فاتيغ وكتعطيكم الحيويه وكتحيد لكم داك الخمول اللي كيكون وداك لو ستريس اللي كيكون عند الناس اللي كيكون عندهم الوزن بزاف. دونك هاد لو كومبليمون زوين بزاف. لا كور ديالو بيان سور راه فيه 7 جور ديال لا كور. كتاخذوا 6 كومبريمي بار جور يعني جوج في الصباح جوج قبل الفطور جوج قبل الغداء وجوج قبل العشاء. زوين بزاف. لا كور راه كتكملوا لا كور ديالكم كتحبسوا نورمالمون بيان سور افيك ان ريجيم وتشربوا الماء بزاف ولو سبور بيان سور ولا الناس اللي يقدروا يديروا سبور سينو لا مارش اقل حاجه باش تساعدوا حتى هاد لو كومبليمون انه يخدم كوريكتومون. وندوزو لو ديرني كومبليمون ديال دياتاروما brûle graisse. Ce sont des ampoules اللي حتى هما اباز d'ingrédients naturels. هذا il est certifié bio كيف ما كتشوفوا و il est à base de extraits de thé vert فيه 250 ملغ ديال الثي فير الشاي الاخضر. les extraits de bouleau 250 mg et les extraits de maté 250 mg plus les extraits de guarana 35 mg. donc فيه des ingrédients زوينين بزاف اللي كيساعدوا على النحافه وكيساعدوا على حرق الدهون في الجسم بطريقه طبيعيه بيان سور. كيف ما كتعرفوا الغوارانا سي اون بلانت d'Amérique du Sud
اللي كتعاون في حرق الدهون وكتساعد في توازن الدهون في الجسم. وعندنا لو تي فير اللي هو بارتيسيب à l'élimination rénale de l'eau، يعني كيفرغ داك المخزون ديال الماء في الجسم. et le maté et le bolo c'est il complète la formule. donc هما دايرين فيها une formule vraiment زوينه بزاف وكتساعد في حرق الدهون في اقل وقت ممكن. لا كور فيها ديال 30 جور، لا كور ديال 30 جور كيف ما كتشوفوا، une cure de 30 jours. كتاخذوا ان امبول بار جور. بيان سور لومبول تحاولوا ديليوها، تخلطوها مزيان ومن بعد تخلطوها مع كاس ديال الماء وكتشربوها مره في النهار مده 30 يوم. صافي كتكونوا كملتوا لاكور ديالكم كتكونوا حرقتوا واحد الجزء من الدهون في الجسم ديالكم. دونك هادو هما لي برودوي اللي كانوا معنا اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو، كنتمنى ما نكونش ثقيله على قلبكم، وكنتمنى انكم تخليو لي التساؤلات ديالكم والاراء ديالكم بالنسبه لهاد لي برودوي اللي كنقدم لكم. والناس اللي باقيين ما اشتركوش مرحبا بكم، شاركوا في القناه، ما غاديش تندموا. وبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوهم والاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد، وما تنساوش خليو لي ان تي لايك باش تشجعوني انني نستمر في هذه الفيديو. شكرا لكم بزاف، نهاركم مبروك، وكنتمنى لكم السعاده ان شاء الله يا ربي، وكل اللي كيتمنى شي حاجه في حياته الله يحققها ليه. شكرا بزاف والسلام عليكم.